بالنسبة للمغاربة اللي كيعانيو من عقده الاجنبي وكيبوسوا الرجلين ديال المشارقه، ما بقيتش تهضروا بسميت المغاربة كاملين. المغاربة عطاو الصوت ديالهم باش تهضر بسميتهم. الا انت تيقزموا فيك تولاو تيعايروك كمغربي ومغربيه كيف ما ديك المذيعه ديال الجدريه العيالات هذيك المغربيه، ما تهضروش بسميتنا ونحنا بنحبكم كتير. لا خويا، انت بوحدك المدلول اللي بتحبهم كتير. 11 عام وانا كندير فيديوهات، دماغي طاب بهذا الشيء. السبب الرئيسي ديال تطاول المشارقه على المغاربة هو بعض المغاربة والمغربيات المدلولات يلي عندهم عقده الاجنبي من المشرق. نتوما اللي مدصرين علينا البراني وما عاطينش حدود، ما راسميش خطوط حمراء ما يتعداهمش بنادم. وقبل ما يوقع التبريج ديال هاد المذيعه ديال الجدريال، وقع المشكل ديال واحد التبريج تحل في المغرب، واحد la franchise ابو لبان ولا ابو لهب، والمغاربة بحال الا ما عمرهم كلاو، والصفوفه والصداع، الدنيا تقربلات وكل شيء كيصور وكل شيء كيفيلمي، وبنادم ما عرف يشد الصف بحال ما عرفتش تحلت الجنة في المغرب. تخرجوا المشارقه في وسط بلادكم كيربيو فيكم، مش معقول ده يا مغاربه، والكل راح ياكل. راه انتم اللي كتجيبوا الدل لريوسكم. كنقسم برب السماوات والارض لو كان مول ال franchise مغربي والله ما ديروا هذا الصداع كامل. بالنسبة للناس اللي كتصطاد في الماء العكره، كتقول لي انت كتقول انه المغرب فيه الامازيغ وما فيهش العرب. شوف، اوركيس اللاغين اعراب في المغرب جينيا، دي لغة العلم ولغة التاريخ ولغة الجينات، سيروا دبزوا مع العلم. اي مغربي شديتي درتي تحليل ال ADN تلقى انه بنسبة كبيرة امازيغي في الجينات ديالو، غتلقى شوية ديال ايبيريا، افريقيا جنوب الصحراء، وواقيلا عربي. خليجيين بريوسهم 50% عرب وما تبقى تخلطوا، والمغرب اقل الشعوب اختلاطا جينيا. وخوتكم ما تعترفوش بكم، تعترفوا بكم غير الا كديروا انجازات مزيانين. ملي كتقدموا في شي حاجة تقولوا انتم فخر العرب، ملي كطيحوا تقولوا عليكم بربر. بالنسبة لبعض العنصر تقول انت لبناني، باك لبناني، سير لبنان. ما ننساش انه الوالد لبناني ولكن جدو من باه امازيغي. انا راه عرفت منين جيت وكنتسب لهاد الارض اللي هي المغرب. وشتي الحبشيين اللي كاينين في السعودية هما افارقه في الاصل. الا سولتهم قلت لهم واش انت افريقي ولا سعودي، كيقول لك انا سعودي عربي فخر العرب. وحنا عندنا شي وحدين مشاركين معاهم الاكسجين، تيمشي كينتسب لواحد الدولة الاف الكيلومترات من المغرب، بحكم انه عائلته من موباه عشوا في المغرب، قال لك لا انا عربي. تو ضحكوا عليكم ديك الوحدة العربية اللي لا علاقة لها لا محل لها من الاعراب في الواقع، وضحكوا عليكم ديك الاغنية ديال التسعينات اللي عقلتوا عليها، دا حلمنا طول عمرنا حضن يضمنا كلنا كل سير وسير فيقوا من القلبه بيتفيقوا. الله عطاكم واحد التاريخ غني وواحد التراث وواحد البلاد وواحد الاصل اللي حاسدينكم عليها الملايير ديال البشر، وجالسين مقابلين التبريش. الله الوطن الملك سيدنا الله ينصرو 25 عام هو كيبني في البلاد، والمغاربة الاحرار هما كيبنيو في البلاد. سيروا عطيو قيمة لريوسكم وقابلوا لينا التبريش.